سيارة. سيارة متأتية من الكلمة الكردية سوارة التي تعني راكب، فهذه السيارة معناه أيضا كما ذكرت في تلك الأزمنة القديمة لم تكن هناك سيارات أو طائرات، ولما صارت سيارة فأخذوها على الكلمة الكردية سوارة الراكب. شعر. كلمة شعر العربية مأخوذة من كلمة السومرية شروع أو ثرو، حيث أن هذه الكلمة لحد الآن باقية، هذه الكلمة السومرية لحد الآن باقية في اللغة الكردية، حيث بصيغة سرود. سرود تعني باللغة الكردية نشيد. ومع الأسف الكتاب الكرد هجروا كلمتهم الكردية شرو السومرية الكردية، والآن يستعملون الكلمة العربية شعر. أدعو الكتاب والمثقفين الكرد استعمال شرو بدلا من الشعر، واستعمال شروفان بدلا من الشعر. فهذه كلمتنا الأصيلة، نحن تاركين كلمتنا ونتصور أن هذه الكلمة كلمة شعر هي كلمة عربية، بينما هي مأخوذة من كلمة شرو. يجب أن نستعمل هذه الكلمة التي هي ملكنا، ولا نستعير الكلمة العربية التي مأخوذة من مفردتنا. شفق مأخوذة من الكلمة الكردية شبك أو شوك، حيث أن الشب أو شو تعني هنا شم. شم يعني شمع أي ضوء شمع أو ضوء الشمس. فكلمة شفق متأتية من هذه الكلمة الكردية التي تعني ضوء الشمع أو ضوء الشمس. شمس هذه الكلمة أيضا سومرية، ففي اللغة السومرية اسمها شمش بالشين. لا تزال تحتفظ هذه الشعب الكردي، اللغة الكردية، بهذه الكلمة السومرية، فهذه كلمة مقدسة عند الشعب الكردي. لذلك نرى أسماء أيامنا كلها من الشمس، شمة، يكشمة، توشمة، يشمة، كلها متأتية من هذه الكلمة، من كلمة شمس. وأيضا نرى هذه الكلمة أيضا حية في اللغة الكردية، فنقول شمشمة كورة. شمشمة كورة يعني الخفاش. هذا الحيوان الطائر شمشمة كورة باللغة الكردية يعني أعمى الشمس. فالخفاش لا يستطيع الخروج أثناء النهار عندما يكون هناك ضياء، فقط يخرج أثناء الليل يطير. وطبعا لعلمكم الخفاش ليس طيرا وإنما من اللبائن،
حيوانات اللبونة، ولكن يطير. فأيضا كلمة شم السومرية أيضا باقية لحد الآن باسم هذا الحيوان الطائر. شمع، هذه الكلمة متأتية من الكلمة السومرية أيضا شمش كما قلنا الآن، التي أصبحت في اللغة الكردية شم، التي تعني شمع أيضا. صابون، صابون يذكر الدكتور جمال نبز أنه في زمن قديم كان الكرد يعملون نوعا من الطحين الذي كان يسمى أسبون، وكان يتم عمله من الحشائش ويستخدم لغسل الملابس. وفي ذلك الوقت لم تظهر صناعة الصابون في أوروبا. هكذا اقتبس العرب كلمة صابون من هذه الكلمة الكردية، ودخلت أيضا هذه الكلمة الكردية إلى اللغة الإنجليزية soap، وأيضا إلى اللغة الألمانية سيفة، والفرنسية في اللغة الفرنسية سافون، والإيطالية سابونا. أنا في الحقيقة لي رأي آخر يختلف عن رأي الدكتور جمال نبز. أنا أعتقد أن كلمة صابون قد تكون مأخوذة من كلمة ساوين أو سابين التي تعني دلك. فالإنسان يدلك الإنسان جسمه بالصابون عند الاستحمام. هذا رأيي في معنى هذه الكلمة. أيضا هذه الكلمة موجودة في اللغة البهلوية بنفس صيغة صابون الكردية. صباح، صباح أصلها الكلمة الكردية سبي، التي بدورها متأتية من الكلمة الكردية سبي. فهذا الصباح نحن لحد الآن باللغة الكردية نقول سبي يعني غدا، ولكن كما ذكرت متأتي من كلمة سبي يعني الأبيض. الصباح يأتي النور ويختفي الظلام. الصبي، صبي يعني الطفل، هذه الكلمة مأخوذة من الكلمة الكردية ساوا أو سافا، التي تعني الكائن المولود الحي. ضعيفة، ففي اللغة العربية يطلقون كلمة ضعيفة في بعض الأحيان على المرأة، وحتى في اللغة الكردية أيضا. وهذه تعني عديمة الإرادة والسلطة في اللغة العربية طبعا، لأن في الثقافة العربية المرأة من الطبقة أو تأتي في المرتبة مراتب السفلى مقارنة بالرجل، ولذلك ضلع قاصر. وهذه الكلمة ضعيفة متأتية من زايفة باللغة الكردية، لكن في اللغة الكردية لا تعني عديمة الإرادة والسلطة، بل لها مدلول إيجابي في اللغة الكردية، بعكس الكلمة العربية التي جعلت تعني صفة سلبية للمرأة. الكلمة الكردية تعني خالقة الأطفال، زايفة، حيث أن هذه الكلمة المركبة
تتكون من كلمة زا كما قلنا. زا يعني يولد، المتأتي من كلمة زاين، ومن كلمة يفاء التي أصلها هو أفا، وأفراندن التي تعني خلق، يعني خلق الطفل. هذه الكلمة الكردية تشهد على المكانة الراقية للمرأة في المجتمع الكردي. طابوق، هذه الكلمة الكردية دخلت إلى اللغة العربية من الكلمة الكردية تاو التي تعني قوة الحرارة، حيث يتم صنع الطابوق عن طريق تعريضه للحرارة. طاس، هذه المفردة العربية متأتية من الكلمة الكردية تاس. لحد الآن نستعمل تاس، تاسة. دخلت هذه الكلمة الكردية بصيغتها العربية إلى اللغة الفارسية أيضا. طاق، هذه الكلمة العربية مأخوذة من الكلمة الكردية تاق التي تطلق على حفرة معمولة في الحائط. أيضا هذه كلمة بهلوية قديمة. في اللغة البهلوية تاق تسمى تاك، وفي اللغة الفارسية أيضا مأخوذة هذه الكلمة بصيغة طاق. طبر متأتية من الكلمة الكردية المركبة تور. تتكون من كلمة تن تعني هذا المقطع تن يعني آلة أو جسم، فنقول في اللغة الكردية تن درستي، يعني درستي يعني صحة الجسم. فتن تعني جسم أو آلة. وور أو بر يعني قاطع، ده بريد، تقطع شيء به. فلذلك تور تعني باللغة الكردية تعني الآلة القاطعة. طباخ، هذه الكلمة العربية مقتبسة من الكلمة الكردية تاوى التي هي ذلك الإناء المدور الذي يتم قلي المواد الغذائية فيه. وكما قلنا قبل قليل في حالة طابوق أيضا أصل هذه الكلمة هي تاو، أيضا له علاقة بالحرارة. طبق، هذه الكلمة العربية مقتبسة أيضا من الكلمة الكردية تاوى التي هي ذلك الإناء كما قلنا المدور الذي يتم قلي المواد الغذائية فيه. كلمة طبل، هذه الكلمة مأخوذة من الكلمة الكردية تبل التي هي آلة موسيقية كردية قديمة. وحتى نحن في اللغة الكردية نستعمل تبل، نقول تبل سر، يعني الطبقة هذه فوق سطح فوق الرأس، حيث أنه على شكل طبل. طربوش، هذه الكلمة مقتبسة من الكلمة البهلوية تربوش، ومن
الكلمة الكردية سربوش. هذه الكلمة البهلوية هي كلمة مركبة من مقطعين: تر يعني رطب، وبوش يعني غطاء. غطاء يعني يحمي الإنسان من المطر. عندما تمطر فالطربوش يحميه من المطر. وبالنسبة للغة الكلمة الكردية سربوش، سر يعني رأس، بوش يعني غطاء، يعني غطاء الرأس.